هادشي كيضر في الخاطر، ماشي من ناحية الحسد، من ناحية بقى فيا المنتخب. والله الا بقى فيا الركراكي، قسما بالله الا بقى فيا الركراكي. بقاو فينا وليداتنا، راه فيهم ناس، راه فيهم اللي فرنسا بغاتو ما قال لهم لا بغيت المغرب، كاين اللي بغاتو اسبانيا وقال لهم لا بغيت المغرب، كاين اللي بغاتو فرق وقال لهم لا بغيت المغرب. لعابه اللي لاعبين وما خايفينش على رجليهم. واش حكيمي اللي ballon d'or، واحد اخر والله ما يلعب ليك بالله، لان عنده ملاير كيصورها في الشهر، ومسكين باقي رجليه، مسكين باقي ما براتش. لدرجة كيقول لكم ولا تعلم العربيه. ما لاحظتوش حكيمي مشى تعلم الدارجة وكيفهمكم اش كتقولوا؟ كيقول لكم شنو درنا حنا، شنو درنا، اشنو، علاش الجمهور ما فرحانش؟ عرفتي علاش؟ سير تفرج ماتش ديال البنين البارح مع الاشقاء المصريين، الاستوديوهات التحليليات ديالهم، حتى واحد ما شوقر المدرب، حتى واحد ما شوقر اللعابه. لو رجاله رجاله، المعلق رجال، معلق راه كفره خاصها مع سبق الاصرار والترصد وجريمة وما عرف شنو، ما فيهاش حاجه، فهمتي؟ اليوم شو الاحتفال اللي داروا؟ بحال داوه ولا كانت لهم فرحانين. وحلتهم كونكو، وحلتهم، وحلتهم عبد الزهر. والمعلق ديالهم ما جبدكش، دار ديك العيبه هنا ولا كيتفرج على من التلفازه وكيقول لك الاجواء في المغرب. انت فين شتي الاجواء في المغرب؟ انت مخشي في برتوش، عندك تلفازه 14 pouces، دير كالف فمك، تقول لي الاجواء في المغرب، وكتقولها بواحد الطريقة بحال هو حلالك. راه حنا اللي تعرضنا للظلم التحكيمي، ودوك الفهامه ديالنا للاسف ديالنا الكره. وسي اخويا دير انت مدرب مخير فيهم، المخير فيهم شنو دار في ال carrière ديالو؟ لعاب كيقول لك انا حكا والواد خاني يدير هذا وكيدخل الاخر. علاش حنا كنساو الخير؟ علاش كنساو انه هو اللي وصلنا ال demi-finale؟ كون كان عن شي دولة اخرى كون ما شنو داروا ليه. انا كنطالب ان شاء الله المدربين طارق السكيتيوي، عموته، les cadres الواعرين ي collaborer يو مع خوكم. خوكم دابا عليه الضغط، خاصكم تعاونوه وت collaborer يو معاه، واخا bluetooth collaborer يو معاه. حنا كلنا مجندين، ما كاينش فيها. دابا اللي دخل ال terrain خصنا نديرو فيه، خلي l'ego ديالك برا، كما داروا في We Are the World فاش بغاو يديروا مايكل مع راي شارلز ومع الكبار، قال لي خلي l'ego ديالك برا عاد دخل. كلنا خصنا نتعاونوا. المدربين عافاكم عاونوا الركراكي، عاونوه، راه الضغط عليه. وانتم يا اللحاسات الكابا بقاو تشجعوهم حتى ال finale وديو la coupe.